سلام بنات ومرحبا بكم في القناة ديالي زي بيوتي. غتكونوا كتلاحظوا اني كنهضر بشوية ماشي كي ديما، حيت صوتي مبحبح، حلقي ضرني، مريضه، فيا الرواح، فيا الكحبه، فيا ال pharyngite، فيا الحلاقم، وقلت ما يمكنش واخا هادشي كامل نخليكم بلا فيديو هاد ال week-end. اذا قررت واخا مريضه نتورني لكم هاد الفيديو، واخا نهضر بشوية ولا ما نهضر بشوية ولا ما نهضرش كاع، نتورني لكم هاد الفيديو اللي كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هذا style جديد من الفيديوهات اللي كنقترحوا عليكم في القناة ديالي، اللي نتمنى انه يعجبكم. هذه مقالب تجميليه خفيفة اللي يمكن لكم تستعملوها في الحياة اليومية ديالكم باش تكونوا flawless كما كنقولوا. مقالب اللي سهلة اللي يمكن لكم تستعملوها بمنتوجات اللي كيكونوا متواجدين عندكم في الدار ديالكم، ما كتحتاجوش تشريوهم، واللي في بلاصة ما تمشيو تشريو مثلا منتوج او مستحضر غالي، يمكن لكم تديبانيو كما كنقولوا بمستحضر او بمنتوج اللي غادي يكون عندكم في الدار. غادي نعطيكم اليوم ثلاثة ديال المقالب التجميلية في هذا الفيديو اللي نتمنى تنال الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم. ما تنساوش بطبيعة الحال تخليو لي thumbs up الا عجبتكم الفيديو، كنظن من هذه الناحية، وبطبيعة الحال ما تنساوش ديروا subscribe للقناة ديالي. هنا كتبان لكم تصويرتي، كليكيو عليها وديروا subscribe للقناة باش يوصلكم ديما الجديد ديالي، وباش العائلة ديالنا على اليوتيوب تبقى غادا وكتكبر فحال العائلة ديالنا على الانستغرام، على الفيسبوك، ولا زي سناب شات family اللي غاديين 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 كنكبروا. حتى اليوتيوب خاصنا نكبروا فيه مع بعضياتنا. انا كنعتمد عليكم، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo الا عجبتكم وتلايكيوها، وصافي قلت لكم تبارطاجيوها، share هاد la vidéo مع الاقارب والاحباب ديالكم باش حتى هما يستافدوا من هاد المقالب التجميلية اللي غادي نقدم لكم اليوم. اذا كما قلت لكم اليوم غيكونوا عندي ثلاثة ديال المقالب التجميلية بهذا الصوت الجميل والعذب اللي كنهضر فيه، ما فيها باس، المهم المقالب ماشي شغلنا في الصوت. اذا اول مقلب تجميلي غادي يكون معايا فيه او la star ديال هذا المقلب التجميلي غادي تكون هي فازلين. فازلين شنو غادي نديرو بها اليوم؟ فازلين bon كتعرفوا نتوما الاستعمالات ديال فازلين، كيمكن لها كترطب الرجل، كتصلاح بزاف الناس اللي عندهم بشره جافة، الذات ديالهم كتغديها مزيان. ولكن اليوم فازلين انا غادي نستعملها ك highlighter. غادي نشوفوا واش الفازلين غادي تصدق لينا ك highlighter. كنعرفوا كاملين ال highlighter هذا ال glow kit ديال اناستازيا بيفرلي هيلز. غنوريكم ال highlighter هما هادو. هاد ال highlighter ملي كديروه هنايا كيخلي la lumière تشد مزيان في الوجه ديالكم، الضوء كيشد مزيان في الوجه ديالكم وكتبانوا flawless وزوينين. غادي نجربو نديرو نفس العملية ولكن بالفازلين. واش العملية غتصدق ولا ما غتصدقش؟ نشوفو دابا مع بعضياتنا. اذا فازلين ها هو، حيدت له الكاغيط ديالو، غناخد شويش ديال الفازلين هكذا بالصبع ديالي، غنحطو هنا في اليد ديالي. نتوما راكم عارفين فازلين علاش كتشبه، كتكون الشكل ديالها كي هكذا. اذا غادي نجربو نعملو فازلين هنايا على شكل highlight ونشوفو واش غادي تصدق. اذا كنحطو الفازلين هنا في الخدود ديالنا هكا على هذا الشكل هذا، و غنخدموها بالصبع ديالنا بحال ملي كنخدم ال highlighter ديالي. غندير من الجهة الاخرى شوية فازلين بحال هكا. كنظن بلي العملية قامت بنجاح. هانتوما شوفوا معايا، غادي ندير في الانف ديالي كي ديما حيت كيعجبني ندير ال highlight في الانف ديالي. انا جاتني صدقات، كيبان لكم ولا ما كيبان لكمش؟ هانتوما شوفوا، واضح انه يمكن لكم ديبانيو فازلين على اساس انه highlight. كنوضع شوية هنا في الفم ديالي هاد البلاصة هنايا ف l'arc de Cupidon كما كنعيطولو، شوية من الضوء باش تقدروا تشوفوا. كنظن حيت الضوء كنظن انه مجهد، وانا بغيتكم تشوفوا الاضاءة اللي عطاتني الفازلين للوجه ديالي. ها نتوما كتشوفوا، ها هي الجهة الاخرى، اضاءه زوينة عطات، والانف ديالي باين مزيان. بانت ليا ضبطات هاد القضية. نتوما شنو بان لكم؟ بطبيعة الحال شيء طبيعي وشيء عادي جدا ان ال highlighter كيبقى كيعطي اضاءه اكثر للوجه، ولكن الا ما كانش عندك highlighter في الدار وكان عندك فازلين وبغيتي دير حتى انت الضوء على شي بلايص في الوجه ديالك، يمكن لك تستعمل الفازلين، راها قاديه غرض، وداكشي اللي شاطلك كيمكن لك ديرو في شعرك من التحت. المقلب الثاني اللي كنقترح عليكم هو عاوتاني غادي يكون بالفازلين. كتشوفوا معايا مني كيكون عندكم الاطراف مقصفه بحال هكذا ديال الشعر ديالكم، كتاخذوا شوية ديال الفازلين كديروها في الاصابع ديالكم بحال هكا، وكدوزوا على شعركم من تحت الفازلين. منها شوفوا الاطراف كي كتولي ناعمة، كتولي مقاده مخشبه، يعني ما كتبقاش خارجين منها الشناتف كما كنقولوا. شوفوا الاطراف كي كتولي شاده راسها، وفي نفس الوقت ها نتوما لاحظوا معايا ما كيتمش تزييت الاطراف، يعني ما كيكونش مزيت كما كنقولوا. ها نتوما واقف ولكن ما مزيتش، ها نتوما الشكل ديالو كيكون زوين. يعني انا كنصحكم، ها نتوما نوريكم الفرق ما بين مثلا هاد الصبغه اللي هنا وهادي اللي شوفوها لا ناعمة، وهادي فحال مشنتفه شوية. ها نتوما شفتوا الفرق، وحده بفازلين وحده بلا فازلين. هذا هو المقلب الثاني، يعني الا كانوا عندكم الاطراف متقصفه وعكستو تمشيو تقطعوا شعركم، يمكن لكم تستعملوا شوية الفازلين وديروها غير في الاطراف ديال الشعر ديالكم باش ما يبقاش باين التقصف ديالو. بطبيعة الحال هذا حل غير مؤقت en attendant انكم تمشيو تقطعوا علاش لا الشعر ديالكم. المقلب الثالث، المقلب التجميلي الثالث اللي غادي نعطيكم هو كيفية صنع ماسكارا للحجبان. الحقيقة ما غاديش تصنعوه حيت العملية سهلة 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 جدا. خليتكم قراب ليا باش تشوفوني مزيان شنو كندير. العملية سهلة، كتاخذوا صابونه. انا عندي هنايا savon Marseille، من الاحسن يكون صابونه في هذا اللون، ما تكونش صابونه بيضاء، وغادي تعرفوا من بعد علاش من الاحسن تكون صابونه في هذا اللون ماشي صابونه بيضاء. صابونه بيضاء غادي تخلي لنا فرات بويض في الحجبان ديالنا، والفرات البويض ما عندنا ما نديرو بهم في الحجبان ديالنا. اذا انا غادي ناخذ هاد ال produit اللي عاد وصلني ديال Garancia اللي سميتو Mavap Bien-Aimé. ما عرفتش كيبان لكم ولا ما كيبان لكمش، ها هو على هذا الشكل هذا. هذا c'est واحد ال vaporisateur ديال الميكاب، يعني ملي كدير الميكاب ديالك وكتسالي، الا بغيتي الميكاب ديالك يشد مزيان كتحلو وكتشتش منه في الوجه ديالك، كيسمح الميكاب ديالك انه يبقى flawless النهار كامل. C'est une fixatrice de maquillage matifiante en plus anti-pollution photoprotectrice naturelle. هذا produit اللي بشحال وانا كنساين باش نجربو، وان شاء الله نهضر لكم عليه في فيديو قادم ديالي على الميكاب. هذا produit وصلني من عند Octoly، ال site اللي كنهضر لكم عليه واللي كيصيفط les youtubeuses فرنساويين ولا youtubeuses مغربيات et cetera produits ومنتوجات باش يجربوهم. اذا هذا وصلني من عنده. انا هذا شنو غادي ندير به في هذه العملية كاملة؟ هي غادي نرشو في هذا ال goupillon اللي كنمسط به الحجبان ديالي، هذا غادي نرشو عليه. الا ما كانش عندكم هذا يمكن لكم تستعملوا غير ماء طبيعي، خذوا غير الماء وفزقوا هاد الشيته شوية. انا نفزقها، انا فزقت الشيته ديالي بهذا الشكل هذا. احسن من الاحسن فزقوا الصابونه، نفزق voilà partie من الصابونه voilà، وغادي نجي نهز صابونه غير هكا بشوية بهذا ال goupillon. من بعد غادي نجيو وغادي نمشطو به الحجبان ديالنا بحال هكا. واه بعد الفازلين، شوفوا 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 البرايان ديال الفازلين، خطيرة خطيرة. المقلب الاول عجبني صراحة، عجبني. المقلب الثالث غزال، ها نتوما شوفوا. ما عرفتش واش كتلاحظوا معايا ولا ما كتلاحظوش، واش كيبان لكم، واش شفتوا الفرق ولا ما شفتوش، ولكن هاد المقلب غزال. الا ما كانش عندكم في الدار cire ديال الحجبان اولا ماسكارا اللي كتثبت لكم الحجبان النهار كامل، استعملوا هاد الطريقه. انا شوفوا الفرق، شوفوا معايا هنا كيفاش الحجبان مثبتة وممشوطه والشكل ديالها واقف بحال اذا استعملت cire حقيقي ديال الحجبان اولا ماسكارا ديال الحجبان. اي هاد الجهة ها نتوما كتلاحظوا معايا الحجبان غاديين un petit peu في جميع الجوانب. غادي ناخذ اذا شوية ديال الصابون وغادي نمشطو العين الثانية. شوفوا معايا بهذا الشكل هذا كتثبتهم بطريقة خطيرة جدا، كيتم التثبيت ديالهم بطريقة فعاله. اذا لما كانش عندكم ماسكارا الحجبان، ما كانش عندكم cire ديال الحجبان، كنصحكم بهذه الطريقة باش حجبانكم يبقاو بلاصتهم النهار كامل. انا حقيقة هاد الطريقة واو دهلاتني. وكتكونوا صنعتوا الماسكارا او ال cire ديال الحجبان ديالكم وحجبانكم غيبقاو شادين الفورمة النهار كامل، ما كاينش حاجب طالع هكا وواحد هابط هكا، غادي يبقاو ما كيتحركوش النهار كامل. انا هاد الطريقة top. المقلب التجميلي رقم 4 هو كيفاش تحيد rouge à lèvres mat من الفم ديالك. bon كاملين كنعرفوا بلي خاصنا نحيدوه بمنتوج فحال هذا ديال غارنييه اللي كيكون biphasé، يعني نص ما نص زيت. الشيء اللي كيمكن ان الميك اب ديالك واخا يكون waterproof يتحيد دغيا. ولكن ملي كنكونوا في الزنقة وما كيكونش عندنا démaquillant ديالنا، شنو يمكننا نديرو؟ baume à lèvres. كنعرفوا باللي في البرد ولا بد ما يكون عندنا baume à lèvres في ال sac ديالنا، ولا بغينا نحيدو هاد ال rouge à lèvres اللي كيكون mat بحال هكا وبدينا كنحكو على الشنايف ديالنا، كنقدروا نضروهم ونقشروهم. هادشي ماشي مزيان. كناخدو baume à lèvres بحال هذا وكندوزوه من فوق داك ال rouge à lèvres mat ديالنا، et كنمسحو كيتمسح دغيا. alors que حنا عارفين بلي les rouges à lèvres mat ما كيبغيوش تمسحو دغيا. الا كنتي شاده غير كلينكس وبقيتي كديري هكا لفمك غادي طيبي فمك. اذا ال baume à lèvres هو الحل. غنعاود ندوز couche ثانية من ال baume à lèvres ديالي ونمسح مزيان. النتيجة خطيرة. اذا هذه هي احسن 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 طريقه باش تحيدوا liquid lipstick اللي كيكون عندكم mat ولاصق في الفم، نتوما في الزنقة وما عندكمش démaquillant ديالكم. هذا هو الحل، baume à lèvres. كان هذا هو المقلب التجميلي رقم 4. وندوزو دابا لاخر مقلب تجميلي اللي كنقترح عليكم في هذا الفيديو ديال اليوم، هو كيفية صنع scrub للشفايف ديالكم في الدار. كيفاش تصنعوا gommage les lèvres ديالكم في الدار. سهل جدا. كتاخذوا سكر سنيده، سكر الا كان عندكم sucre roux مزيان، sinon يمكن لكم تاخذوا السكر الابيض، وكتخلطوا معاه الزيت البلدية حتى كيولي الشكل ديال ال scrub بحال هذا. هانتوما كتشوفوا معايا. كتخلطوهم وكتجيبوا شيتات سنان. انا خديت شيتات سنان ديال الدراري صغار حيت كتكون رطبه وما غاديش تضرني في الفم ديالي. اذا كتاخذوا شوية ديال ال scrub اللي صنعتو، كليكم تاخذوه بالاسبوع ديالكم بحال هكا، وكندوزو على الفم ديالي هاد الشكل هذا. عاود ناخذ شوية ونديرو الفوق. هكا، وناخذ شي سنان وندير des mouvements circulaires، حركات دائريه بحال هكا. هاد scrub ديال الشفايف هو الطريقة اللي كتكون زوينة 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 بزاف. علاش زوينة هاد الطريقة؟ حيت كتمكنكم انكم تحيدوا كاع الخلايا الميتة اللي كتكون في الفم ديالكم، وكتمكنكم ايضا من تحريك الدورة الدموية اللي كتكون في الفم. كما كتلاحظوا الفم ديالي كيولي rose شوية، يعني ان الدم جرى فيه مزيان. وهذا شيء مهم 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 بزاف. كنساو باللي الفم ديالنا حتى هو خاص الدورة الدموية تدور فيه مزيان، حتى هو خاصنا نحيدو منه كاع دوك الخلايا الميتة اللي كتبقى فوق منه، كاع دوك les peaux mortes اللي كاينين في الفم ديالنا من القدام خصنا نحيدوهم. وال scrub هو الحل الوحيد اللي يمكن لك تحيد به الخلايا الميتة اللي كتكون في الفم ديالك، باش الفم ديالك كيولي رطب، يولي hydraté مزيان، مرطب مزيان، surtout في هذا الفصل ديال الشتاء اللي vraiment vraiment كنحسوا بشنايفنا كينشفوا كينشفوا كينشفوا، كيبداو يضرونا. هذا هو الحل، انكم تعملوا هذا ال scrub في الدار. ال scrub تعملوه مرة حتى جوج المرات في السيمانة. و l'ami ديالي محمد رينغا اللي كيدير تا هو فيديوهات، هو كيديرهم ديال décoration داكشي، عطيتو هاد الطريقة استعملها لمدة وقيله 2 ولا 3 الاسابيع وجا عندي قال لي: زينب، ديك الخلطة اللي عطيتيني زوينة زوينة بزاف. انا زدتو في هاد الخلطه، انا درت غير السكر وزيت البلديه، هو كنت زدت له، قلت له دير حتى شوية ديال le miel الا بغيتي. دار donc دار شوية ديال العسل في الخلطة وعجباتو ولاحظ الفرق في الفم ديالو، وجا وشكرني قال لي: شكرا على الخلطة اللي عطيتيني. vraiment الفم ديالو ولا حسن، حتى اللون ديالو تبدل. قال لي كان فمي كيولي مع البرد زرق شويه، قال لي دابا الفم ديالي ولا لونه زوين. اذا هاد الخلطة جربها صديق ديالي ونفعات، وانا كنجربها كتعجبني، وكنتمنى انكم نتوما تجربوها وتعجبكم. وما تنساوش غير تساليو من ال scrub تغسلوا الفم ديالكم بالماء. انا ما مشيتش للحمام ورجعت حيت بغيت نكمل معكم الفيديو، mais normalement كنغسل ال scrub بالماء ومن بعد كنجي كن appliquer بطبيعة الحال ال baume à lèvres ديالي لترطيب الفم، لان في هذا البرد الفم ديالنا كيحتاج لترطيب كبير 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 وكثير كثير كثير. كنتمنى هاد المقالب التجميلية اللي قدمت لكم اليوم في هذا الفيديو تكون عجبتكم. هذه اول مرة نقدم لكم فيديو من هذا النوع، فيديو على المقالب التجميلية اللي يمكن لكم تديروا في البيت ديالكم بمنتوجات ومستحضرات اللي عندكم في البيوت ديالكم كاملين. كنتمنى هذا الفيديو تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي الاصابع الزرقاء عافاكم الى عجبتكم هذا الفيديو. الاصابع الزرقاء غادي تمكنني من اني نعرف واش عجبتكم الفيديو ولا عجبكم هذا style ديال الفيديوهات، نبقى نقدمهم لكم بزاف على القناة اليوتيوب ديالي زي بيوتي. يعني خليو لي الاصابع الزرقاء هنا. ما تنساوش ديروا subscribe للقناة باش ديما يوصلكم الجديد ديالي، وباش نحس حتى باللي العائلة ديالي على اليوتيوب راها مسانداني وغادا كتكبر، حيت العائلة ديالي في انستغرام، في الفيسبوك وفي سناب شات غادا كتكبر بزاف. donc ما نخليوش حنا اليوتيوب هنايا نبقاو صغار، حنا خاصنا نكبروا. donc ساندوني، ديروا subscribe للقناه، وبطبيعة الحال كنطلب منكم انكم ديروا like la vidéo و share، بارطاجيو هاد la vidéo مع صحابكم ومع صحاباتكم باش هما يستافدوا من هاد المقالب التجميلية اللي عطيتكم. صحابكم علاش؟ حيت scrub ديال الشفايف كيصلح حتى للدراري، حتى هما خاصهم يدغاتيو الفم ديالهم، حتى هما كيضرهم فمهم، حتى هما كيتمشق ليهم الفم ديالهم. يعني هاد المقالب، بعض هاد المقالب يقدروا يصلحوا حتى للدراري. اذا ما تنساوش تبارطاجيو و share share this video مع الناس اللي عزازين عليكم. اما انا فعندي لكم بوسه كبيره، نقول لكم بلي كنحماق عليكم، كنتسطى عليكم، وكنشكركم على المساندة ديالكم. سمحوا لي حيت صوتي مريض وكنهضر بشويه، وكنقول لكم بلي كنبغيكم بزاف. تهلاو ليا في ريوسكم.